هي المعلم مول بيكالا اجيني دابا. المهم حاليا في مراكش الجو ممتاز ورائع، وانا غادي interdit قضية حامضه دراني العالي فراني هاكا باش يدوزو هادو غنقطعو. سير دغيا طلقنا بالك. المهم قال لي علي ما تعشى يدوز يتعشى. انا في مراكش عندنا كاين واحد السوقان كيدير سوقان باسل وبنادم غفل طرف عينيك اكثر يصحاب الماطا. الا ما كنتي حاضر راسك تيجي يصوبك شي واحد، ولكن هاني ولفنا. المهم انتم الجو في مراكش هو هذا، عندكم الاجواء جميلة بطبيعة الحال. هذا كيسميوه شارع النخيل بمراكش. الناس هذا تعرف شارع النخيل فين جا. دابا راه ضارب واحد البريد زوين صراحة الله. هاد الايامات الحمد لله من نهار الجمعة برد الحال، ما بقاش هذاك الصيف. الله الله قال ليه شي هذا هو شارع مولاي الحسن. الناس قاعدة في الجريدة، شي قاعد وشي غادي وشي تيمشي، فهمتيني، وشي قاعد تياكل. وانا قاعد دابا غادي la maison. حنا راه ولات عندنا واحد الطائرة عاوتاني في مراكش كاع ما كانت هي، ولاو دوك النشاله كيتسماو النشاله، تيدوز من حداك هو وصاحبو تينطر لك التليفون، فهمتي القالب. او واحد الحاجة كاع ما تتشوف اليمين تشوفها فهمتي، غادي غادي شوف انت زعما فراني انت ولا شوفني ولا كاع تشوفني. هادشي راه خطير اصاحبي. واه صاحبي بنادم ولا غادي بالعقل. دابا هي السيدة كبيرة الله يكون في العوان، ولكن لا بنادم ما يمشيش يوصل لهذيك الدرجة. تيخص بنادم بحال هكا يولي يشوف اليمين اليسار اليمين اليسار. ولا اله الا الله. المهم انا راه قربت la maison. تحياتي لكم، نلتقي الاسبوع المقبل في اللايفات. حبسوا لنا اللايفات الاخوان. هذا اللي بغيت نقول لكم انهم عاطينا عقوبه سيمانه، الكلاب الضالة راه شحطونا، ولكن هانيه لن نستسلم ابدا. كلانديزار سي الله يستر على الاخوان. نتلاقاو دابا وصلت للحومه قرابة الدار.